تعرفون منو هذا اللاعب؟ تعال اقول لكم منو هذا اللاعب. الفارو رودريغيز، هذا عمره شقد؟ 18 سنة، هذا من فالديباس ريال مدريد. اي نعم، قيمته السوقية 2 مليون يورو، وهذا لاعب هسه جاي موهبة حارة حارة. الريال مدريد لعب لعبته الاساسية والفريق الاول، سوى اسيستين، واحد هدف انلغى واللاخ هدف انحسب. شلون لاعب؟ ها باعوا هالاند عندهم، مو مان سيتي عندهم هالاند، احنا عندنا الفارو، ما ينخاف عليه. جماعة برشلونة، دير بالكم من مدرسة ريال مدريد فالديباس، جاي تطلع مواهب راح تاخذ السوق اخذ، ودير بالكم من الفارو ترى جاي لكم. وهذا الولد شاب دمه حار، يريد يسجل، يريد يسجل. الفارو، الفارو.